السلام عليكم خوتي العزاز، كيف بقيتو؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو مع الصحيحه؟ اموركم هانيه؟ اش اخباركم؟ اش اخبار وليداتكم؟ ما عز عليكم. نتمنى هذا الفيديو اليوم نلقاكم على خير وبخير ان شاء الله يا ربي، وصحة جيده. ايوا سمحوا لي خوتي العزاز، راني غبرت عليكم الله القاسم هادي يومين. الصراحة الله حق الله العظيم خوتي العزاز اللي توحشتكم، توحشت نهضر معاكم، توحشت نصور نحط لكم شي فيديو. راني واخا ما كنشوفكمش اخوتي العزاز، ملي كنصور شي حاجة وكنحطها راني كنحس بحال كنعرفكم، كتفرجوا فيا وكتشوفوا فيا. انا اختكم فاطمة زهره عيانه شوية خوتي العزاز، والله القاسم خوتي ما عرفتش والله، واحد الدوخه واحد الفشله خوتي العزاز ما عرفتش صراحة الله. راني دوزت واحد شوية ديال الضغوطات هذا تقريبا شهر، المهم شي مشاكل عائلية خوتي العزاز واثرات فيا خوتي بزاف، والله القاسم الا بزاف. ايوا هاد العشية الا كتب راني غنمشي ندوز اخوتي العزاز، عييت صابره والو خوتي، ما كنقدش نوض الركابي وهاد المفاصل اليدين وهادشي كلشي فاشل عليا راسي. الا بغيت نلقى الراحة خصني ندير هك، نبقى هزاه ملي كنحيد يدي خوتي هكا كتجيني الدوخه وكنحس به ثقيل. ايوا راني صيفط انس اخوتي العزاز يشد لي النوبة عند واحد غير طبيب عام اخوتي العزاز. الا لقيت كندير نصوركم عند اخوتي دابا نصور، ما لقيتش كندير نصور كنطلب منكم تسمحوا لي اخوتي العزاز ندوزو باش ما كنتلاقاو ان شاء الله يا ربي الحبيب. تابعوا مع اختكم اخوتي العزاز، الله يجعل ربي يسهل عليكم ودعوا معايا بالشفاء. راه مسؤولية كبيرة على كتافي، خمسة د الوليدات ماشي ساهلين. ونتمنى من الله الشفاء اخوتي العزاز ليا ولجميع امه سيدنا محمد الاسلامية اجمعين يا ربي. ونتمنى من الله يشافي خالتي يمنى مسكينه ويطول في عمرها. خالتي يمنى اخوتي العزاز مامين خديجة وناديه في البادية. نطلبوا من الله اخوتي العزاز يشافيها ويعافيها ويطول عمرها يا ربي، وتفرحوا بها بشي حجه ان شاء الله. والله يشافي جميع امه سيدنا محمد الاسلامية اجمعين. واحد الاخت من اسبانيا اختي سمحي لي، الله يجعل ربي يسهل امرك. اختي ميلوده، اختي ميلوده من اسبانيا قالت لي مسكينه دعي لي مع بنتي تولد على خير وبخير. انا كنت درت واحد ال live اخوتي العزاز، بصراحة اللهم ما جابش الله فيه التيسير وما عرفتش باش نقطعو. ملي مشيت نقطعو صدقت مسحتو وتمسح بالتعاليق بكل شيء. وكنطلب معاك الله اختي العزيزة، اختي العزيزة الله يجعل ربي فيك وحايل بنيتك على خير وبخير على العيطه الاولى، وما تعذب ما تمحن ورزقها ربي بالصورة مكموله والصحة والسلامة، ويجعلها وليدها ولا بنيتها متربيه يديها يا ربي، وما يكون غير الخير اختي العزيزة. حتى حاجة ما عند الله صعيبة، كل شيء قريب عند الله، وربي الحبيب هو اللي كيفك الروح من الروح، وربي قادر على اي حاجة. يا بتولد على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي العزاز، ونتمنىكم اخوتي تقبلوا عليا وتوقفوا معايا، الله يجعل ربي يسهل امركم. وبالنسبة للمراة اختي ميلوده الله يجعل ربي يسهل عليك، راني كسبتها لك، ولكن ما عرفتش دابا ملي تمسح داك ال live واش راها وصلاتك ولا ما وصلاتكش. المهم الخير القدام ان شاء الله يا ربي، والله يجعل ربي يسهل عليك وعلينا وعلى ام سيدنا محمد الاسلامية اجمعين، ويفرحك بنيتك ويفك حالها على خير وبخير ان شاء الله يا رب. وها انتم معايا اخوتي العزاز. ايوا السلام خوتي العزاز، مزيان لاباس عليكم؟ ايوا كما كتشوفوا خوتي العزاز راني مشيت للطبيب اخوتي العزاز وجيت، ما لقيتش اخوتي العزاز كندير نصور لكم، راكم عارفين الطبيب كيكون عامر والناس بزاف. المهم اخوتي العزاز راه عطاني هاد الدواء، عطالي هو واحد الحاج الله يجعل ربي يسهل عليه، كيعاون مسكين ملي كيكون هكا عنده الدواء كيعاون به. عطاني خوتي هادي حبه على الريق اخوتي في الصباح، ها نتوما كما كتشوفوا. وهذا خوتي العزاز حبه مع 10 الصباح. عطاني خوتي العزاز الزرده ديال التحاليل، ها نتوما. غير هو خوتي كرا قال ديك المساعدة ديالو قال لها كرافيلها عليا ولا كيقول داكشي خوتي العزاز، انا ما كنعرفش. ها نتوما شدوها لي بهاد السليك من هنا، ها هو ما عرفتش علاش اخوتي العزاز. المهم انا غنحاول نبين لكم اخوتي غير من الجنب. عطاوني فيها اخوتي العزاز شي 5. ها نتوما اخوتي العزاز التاريخ باش ما تقولوش راني كنكذب عليكم ولا اخوتي العزاز. ها نتوما 25 في الشهر 2023، فيها التحاليل اخوتي العزاز. ايوا هادي ان شاء الله يا ربي الحمد حتى نشوف اخوتي. الصيف غنديرو تحاليل في الطبيب ديال المخزن اخوتي، راكم عارفين يعني التحاليل بزاف ما يمكنش غديرهم بالفلوس، غيكونوا غاليين عليا خوتي. ها انتم السمية ديال الدكتور، الدكتور ميلود الكارتي، والسميه ديالي لتحت. وهادو اللي مخطين اخوتي العزاز بالحمر هما اللي هما التحاليل، راه كلها اخوتي العزاز مخططه هكا ما غتبان لكم. سمحوا لي اخوتي راني ما قديتش نحلها، خصني تمشي للطبيب ونشوف شنو كاين، حيت مهما قال لها سديها الا وراه هو عارف علاش. والدواء خوتي العزاز هادشي اللي عطاني، قال لي حتى ندير التحاليل ونشوف شنو كاين، عاد ديك الساعة نشوف واش يزيدني التحاليل ولا ما يزيد. ايوا كما شفتوا خوتي العزاز انا شاركت معكم هاد النهار باش تقولوا باش تعرفوا زعما اختكم راني والله القسم الا عيانه خوتي العزاز، داكشي علاش ما بقيتش كنصور معاكم. ها انتم اخوتي العزاز هادو اللي عطاني التحاليل اخوتي، انا نشوف فوقاش غنديرهم باش ما كان اخوتي العزاز نشارك معكم ان شاء الله يا ربي. ونتمنى من الله الشفاء اخوتي العزاز ليا وجميع امه سيدنا محمد الاسلامية اجمعين. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلبكم ان شاء الله يا ربي الحبيب. ودعوا مع اختكم فاطمة زهره اخوتي العزاز، الله يجعل ربي يسهل عليكم. راكم عارفين خمسة الوليدات والمسؤولية كبيرة، ماشي الحال بسيط ولا. ايوا اللهم لك الحمد على اللي كتجي من عند الله كلها مرحبا بها اخوتي العزاز. قدر ديال الله الانسان اللهم لك الحمد عليه. ايوا انتم اخوتي العزاز من بعد ما جينا من الطبيب صراحة والله انا كنت باغا ندير شوية ديال البغرير اخوتي العزاز ما قديتش والله ما قديت، ودرنا كويزات خبيز بقسم الله اخوتي العزاز. راكم عارفين كل نهار ورزقو، كل نهار باش ما كان الانسان كيديباني وصافي. هادي هي. وانا نخلي الوالدة تعطيكم شي كلمة ان شاء الله. ديهم كوزين سيدي. السلام عليكم اختي المشاهدين، كي دايرين؟ كي درت مع الصحة، كي دايرين وليداتكم، كي درت مع الصاد. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالنا، ما تنساونيش ب abonner وتشتركوا في القناة باش توصلكم الجديد. بعد هي اللي قالت بسم الله. صائم صائم. اجي عندك بابا، اجي عندك بابا، اجي عندك خبيز. السلام عليكم وليداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ ايوا مرحبا بكم. رقم نهار كتردوا الدراوش، الله يسهل عليكم ويرزقكم الصحة لكم ولوليداتكم ويعزيز عليكم، الله يكثر خيركم ويحب عليكم. لما عاونوا هاد البنيته الله يرحمكم الوالدين، يسهل عليكم يا ربي. السلام عليكم. بابا هاك هاك بابا هاك.